Creepy Boys، Safwiz، Defame، نسرين جابر، الفايف، باسكوم، The Genius Y، Magic Touch Prague، Cap School ومحمود التركي. أكبر حدث موسيقي تونسي في 2017 نهار 19 جوت، Vision Com ومهرجان بنزرت الدولي يستدعاكم من حضور حفل The Mic باش تكتشفوا معنا les nouveaux talents tunisiens وباش تسمعوا السنفرة لأول مرة على ركح بنزرت. للمزيد من المعلومات اتصلوا بنا على نمرو تليفون 29 997 280.